السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ عبد العالي. إن شاء الله اليوم غنشوفوا كيفاش نخدموا في logiciel Sage version 13، logiciel de comptabilité. أول حاجة خصنا نديرو la création société في logiciel. إذا أي logiciel ديال comptabilité تنديرو وسط منه الشركة اللي غنخدموا عليها. Démarrer tous les programmes، نمشيو لل Sage، voilà، Sage comptabilité، compta 100، comptabilité 100، voilà، يتحل لنا logiciel. اول حاجة خصنا ندير انا نكري ال dossier ديال ال société وسط logiciel. Fichier، nouveau. هنا غندير le nom de société اللي غنسميها علي SARL. هنا غندير nom، suivant. هنا المعلومات على الشركه، l'activité ديالها commerciale، اما activité commerciale ولا ندير l'activité commerce. هنا تنحدد l'activité ديال الشركه، l'adresse ديالها، هادشي كله CPI ماشي هو اللي نبدا نديرو. هنا غندير pays، غندير Maroc. على حسب المعلومات ديال الشركة تنعمرهم هنا، ماشي ضروريين. Suivant. غيعطيني directement la date de l'exercice اللي غنخدم عليه، يعني l'année fiscale اللي غنخدم عليه، العام اللي غنخدم عليه. عطاني 1/1/2013 حتى 31/12/2013، هذا هو العام. هنا les comptes généraux، يعني شحال من compte نخدم، عدد الارقام اللي غيكونوا عندي في ال compte، les numéros de compte. غندير 8 ديال الارقام، غنخدم 8 ديال الارقام. Suivant. هنا نختار العملة اللي نخدم بها اللي هي اما غندير DH ولا غندير MAD. MAD يعني الدرهم المغربي، Maroc درهم. Suivant. هنا غيعطيني شحال من ورا الفاصلة، غنخليها جوج. Les séparateurs de décimales، غندير فاصلة هي تفرق ليا ونقطة غتفرق لي من بين الالاف. صافي، suivant. غنمشي هنا غنجي غنكوشي الاخرانيه، non، le paramétrage sera défini manuellement. يعني في الحالة هذه ان ال logiciel تيكون programmé على فرنسا، غيعطيني الخدمة ديال فرنسا، اي حاجة ديال فرنسا. انا قلت ليه لا، انا غندير les paramétrages ديالي manuel، انا غنصوبو على يديا. Suivant. هادي ضرورية ما تنساوهاش. Suivant. هنا غندير parcourir، يعني فين غنلوحو. مثلا غنلوحو mes documents، غنسميه نفس السمية ديال الشركه، عالي صافي. Enregistrer. الوقت اللي غنكليكي على fin غتجي عندي هنا الفوق غتكتب علي SARL، يعني غنولي وسط ال dossier ديال علي SARL، société علي SARL. Fin. Voilà، علي SARL point exercice 2013، يعني انا خدام في العام 2013 في وسط ال dossier علي SARL. دابا اول حاجة من بعد تيتحل ليا ال dossier اش ندير؟ تنكري le plan comptable، structure، plan comptable، وتندير les plans comptables اساسيين، les comptes اساسيين، يعني clic en droite، ajoute un nouvel élément، وغندير نبدا ب la banque 51 41، وتندير ربعة الارقام اخرين. علاش؟ حيت حنا قلنا 8 الارقام غيكونوا عندي، تنكمل بربعة الارقام غنوريكم علاش نحتاجوهم. هنا غنكتب banque، le nom de compte، valider ce compte pour en créer un nouveau، oui. غنخليها انا حيت ما غنكيتيش la licence، غنخدم في نفس. Suivant. غيعطيني ها هو هنا ولا عندي plan compte، نخلي ال compte الاولاني. نمشي la caisse 51 61، ربعة الارقام، وندير caisse، le compte caisse، voilà. L'achat vente تا هما ندير، غيكون عندي 61 11 4 0، le compte ديال l'achat de marchandises. 71 11 4 0، هاد le compte ديال vente marchandises هي. وغنمشي ندير ال fournisseur وال client، 44 11 اللي هو ال fournisseur، وغندير 34 21 4 0 اللي هو client. وغندير TVA، غيكون عندي TVA récupérable sur charges، TVA récupérable sur immobilisations، TVA facturée. غندير 34 55، 34 55 جوج، TVA récupérable sur charges، لكن خصني نكمل انا 8 الارقام. غندير zéro الاولاني والثاني غنكتب عاوتاني 20. يعني شنو غتعني ليا هادي؟ TVA récupérable sur charges 20%. ديك 20 الاخرى تعني لي ال pourcentage ديال TVA تنشري بها. هنا نكتب TVA récupérable sur charges، تندير 20%، غنقسم كل وحده بوحده وغندير suivant. دابا غندير TVA récupérable sur immobilisation 20%، 34 55 10 20. هاد هو واحد الاولاني ديال sur immobilisation و 20 الاخراني ديال pourcentage. غنكتب TVA récupérable sur charges 20%، mais هادي sur immobilisation ماشي sur charges، ونكتب على هي 20%. Suivant. غندير 34 55 20 14. TVA récupérable sur charges 14%. غنمشيو غندير 14% باش تبقى معروفة. يعني 14% ديال suivant. نمشي ل TVA récupérable sur charges 10%، 34 55 20 10. TVA récupérable 10%. Suivant. ندير 7% عاوتاني، 34 55 20 0 7، حيت 7% 0 7. TVA 7%. ندير suivant. دابا غندير TVA facture 44 55 باش ندير double zéro 20. الا كنت نبيع انا ب20%، نكتب TVA facturée TVA facturée. Suivant. Voilà دابا حنا عندنا plan comptable les comptes اساسيين كاينين. صافي نسد. Voilà دابا مشيت لل plan comptable ديالي غنلقاه فيه هاد les comptes مكتوبين، TVA récupérable sur charges، TVA facturée، TVA كاملين مكتوبين في plan comptable ديالي. ثاني حاجه غنمشي ندير la création ديال le code journaux، يعني les journaux اللي غنخدم بيهم. عطيني هنا خاوي، غن clique en droite، ajouter un nouvel élément. انا هنا غيعطيني les types journaux، soit غيكون achat vente ولا trésor يعني la banque ولا caisse، ولا général les opérations diverses، ولا situation c'est rapport à nouveau، داكشي اللي جاي من العام اللي فات، ال bilan ديال العام اللي فات. غن clique على achat وغندير هنا الكود، هنا نكودي غندير ACH ACH. هنا نكتب achat marchandises. Achat marchandises. Suivant. غيجي هنا غندير manuel. Suivant. Voilà عندي compte الاولاني achat marchandises. غندير ال vente، غندير VTE يعني تعني ليا ال vente، يعني تندير l'abréviation ديال ال vente. نكتب هنا vente des marchandises. ندير suivant. عطوني هنا غندير manuel. Suivant. ها هو. غندير trésorerie. هنا trésorerie تختلف، غندير بونك يعني BK، هنا غنكتب بونك. ندير suivant. هنا عطاني قال لك le compte de trésorerie، يعني غندير هنا la relation ما بين ال compte اللي كاين في ال plan comptable وال journal. نكليك هنا ونجليسي، نبقى نكليكي ونبقى نجليسي حتى ال compte ديال البنك ونربطو به، يعني تنربط ال compte ديال البنك مع ال journal ديال la banque. تندير هنا contrepartie، ندير pas de rapprochement، ندير suivant، ونجي ندير manuel. هاد المسألة هادي تيعطيها لي غير في ال compte ديال la banque و la caisse اللي تندير فيهم les types ديالهم trésorerie وندير عاوتاني caisse، journal caisse، suivant. كيعطيني نفس المسألة، غنربطو مع ال compte ديال ال caisse، clic ونجليسي حتى ال compte ديال ال caisse ونطلق. En contrepartie ما نساش، يعني la contrepartie نخدم بها، ندير suivant وندير manuel suivant. دابا هنا الربعة الأساسيين هما كاينين عندي، هما l'achat، ال banque وال vente وال caisse. اش خصني ندير؟ les opérations diverses، les ODI. كيف المسألة هادي تيجي journal واحد تسميه opérations diverses، تيجمع فيه الشيء الآخر كله، وكاين تيقسم. بالنسبة لي أنا تنحاول نقسم باش تكون الخدمة عندي مقادة، يعني من الأول نقسم الخدمة ديالي وغنمشي غندير général وندير les ODI، غندير OD par exemple OD immobilisation، يعني les immobilisations، غندوز فيه les immobilisations ديالي. هنا غندير فيه les immobilisations، يعني غندوز غير les immobilisations اللي تنشري، ال classe 2 suivant manuel suivant. نمشي كذلك ندير général، ندير OD ديال l'amortissement، ندوز غير l'amortissement، OD amortissement، amo يعني les amortissements، ونسميه amortissement، ندوز غير les amortissements suivant. وتنبقى غادي بهذا الشكل هادي. فيما كتبغي نزيد OD، تيقدر يكون عندي هنا OD TVA، يعني تندوز فيه déclaration de TVA، يكون عندي OD salaire ندوز فيه غير la paie salaire، OD اتصالات المغرب مثلا، OD téléphone télécommunication يكون فيه تندوز فيه غير التليفون وندوز فيه الانترنت والفاكس، ويكون عندي OD électricité تندوز فيه الماء والضوء. يعني les OD تقدر هنا نقسم خدمتي، نقدر نجمعهم كلهم في journal واحد اللي هو les opérations diverses. Voilà هنا عندي les journaux ديالي. ان شاء الله من بعد غنشوفو في الفيديو الثاني غنشوفو les étapes الاخرين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.